في مشكلة يعاني منها في تطبيق الزوم كثير من الناس، وهي إذا أنت نزلت التطبيق لأول مرة بالشكل الافتراضي الصوت ما يكون شغال، السبيكر عندك الناس ما يسمعونك. تمام. طبعا الحل في هذا انك تروح الى الاعدادات، هذا زر الاعدادات، بعدين تروح الى ميتنج، بعدين راح تلاقي انه اوتو كونكت تو اودو محطوط قدامها اوف، هذه تفعلها وتحطها هذا الاختيار، خلاص كذا راح يشتغل معك الصوت. ادخل اي ميتنج تلاقي الصوت يشتغل معك. تحياتي.